هلا اشتركوا قبل لا تشاهدون الفيديو، لايك الفيديو، اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس حتى كل شيء يوصلكم جديد مع التوضيح. استودعكم اخر الاخبار ونوضح لكم كل الاشياء ان شاء الله. بعد ما ظهرت نتائج الصف الثالث التوسط والى اخره، بدأت هواي من اللي يروجون على الصفحات وكذا يقولون نعدل درجات ما اعرف شنو من هذه الامور. المهم مثل طالبات راسلتها على الانستغرام تقول هل فعلا وصحيح انه اكو يعدلون درجات، لان اكو من عندهم راسلينها على اساس انه قال لهم نعدل درجات وننجحك في حال انه اعطيتينا رصيد. كل التوضيح طلاب احنا سابقا وقلنا لكم لا توقعون بهذه الامور ابدا، بالنسبه لتعديل الدرجات، بالنسبه لبيع الاسئله ما اعرف شنو. في حال انه حتى لو واحد مثلا احنا مثلا اذا في واحد انه في حال ما نقدر نقنعه، او انه واحد مثل ما تقول انه هو اصلا ما يقتنع، اذا نقدر نقول في حال اجاك باي طريقه انت بعد بكيفك لكن من يقول لك اعطيني رصيد او هذه الامور فنهائيا ماكو هيك شيء. طبعا اول شيء بالنسبه للاسئله اللي جاني شوفها تتسرب مرات، لاسئله الامتحانات اللي مرات تتسرب، حتى من تسرب تلقيها انه هي متسربه على مواقع التواصل، يعني كلها دايره بيها وماكو واحد تجي الاسئله بوحدها، اما انه هي تسرب من كنترول وكذا او هيك شيء، بس ماكو انت تعطيني رصيد حول لي رصيد، او انه انا اعطيك الاسئله، ماكو انه انت تعطيني رصيد او حول لي رصيد وانا اعدلك درجه الطالب او اعدلك درجتك او انجحك او ما اعرف شنو، ماكو هيك شيء. لذلك احنا نحث الطلاب ابتعدوا عن هذه الاشياء، ركزوا امتحاناتكم، درسوا، اقروا. هذا الوقت اللي تضيعونه في حال سابقا انه انتم تضيعون وقتكم على انه هذا وهذا، واول ما انت راح تعطي رصيد راح يحضرك، وفي حال انت انه متاكد من عده على اساس راح يعطيك الاسئله وكذا وما راح تقرا. كذلك انه هسه انت مثلا ما راح تقرا اذا انت دور ثاني عود على اساس انه انت تعطيه رصيد وراح انه يعدل درجتك، ماكو هيك شيء. لذلك انتم اهتموا بنفسكم وهذا مستقبلكم، وابتعدوا عن هذه الامور. هذه الامور فقط انت هماته تخسر فلوس وكذا ورصيد وهذه الامور، وهم تخسر وقت، وهم انه انت ما راح تستفاد اي شيء. وهذه طبعا عن تجربه هواي من الطلاب والطالبات اللي وقعوا بيها واجوا يردوا يراسلون يقولون اعطينا رصيد لفلان وحضرنا، اعطينا رصيد لهذا الولد اللي قال لنا كذا شيء وحضرنا. لذلك الطلاب ابتعدوا عن هذه الامور. وهنا لان سابقا جايين الطلاب وقايلين لي على مود اسئله وكذا وراجع شنو الولد حاضرهم ونعطيه رصيد، وهسه حاليا همات الطلاب وكذا. لذلك جاي نحث عن هذه الامور، ابتعدوا عن هذه الامور لان كلها كذب بكذب مثل ما تقول، ماكو اي شيء صدق، وكلها عباره عن فقط تصفيه كلام، وفقط انه اعطينا رصيد، يسوي صفحه، يسوي فيديو، يخلي صوره مال الوزاره او صوره ما تكتب على نفس الاستاذ وكذا. الدور يجي يدخل الطلاب عنده اعطينا رصيد وشنو وانا راح انجحك، اعطينا رصيد وانا راح ابيع لك الاسئله او راح اعطيك اياها، وكلها مضمون وما اعرف شنو من هذه الامور. وكل الامور هي عباره عن كذب بكذب. لذلك انتبهوا من هذه الامور، وماكو لا تعديل درجات ولا عدل درجتك ولا ما اعرف شنو. حتى في حال اذا انتم طلاب اكو البعض ما يقتنعون وكذا، انه حتى يجي ويقول لك عدل درجتك، نفترض هاي هيك لكم، هاي حتى معلومه تصير لازم بينك وبينه ويقول لك بالكنترول تاكد من عنده وما اعرف شنو. هاي خاف واحد انه نحكي وما يقتنع، بس مو يجي راسك ويقول لك اعطينا رصيد والله وعدل درجتك. ماكو هيك شيء نهائيا، ولا راح يوجد اصلا هيك شيء. وهذا التوضيح وضحته للطلاب اللي ما يقتنعون، لان اصلا الطلاب اللي هم مقتنعون يعرفون مصلحتهم راح هم وحدهم يعرفون انه ماكو اي شيء من هذه الامور، لا اكو بيع اسئله برصيد ولا اكو تنجيح برصيد ولا اي شيء. وطبعا هذه الامور كلها عن تجربه. ولذلك الطالبات والطلاب للاسف انهم يوقعون بها ويجون يراسلونه مره ثانيه ويقولون فعلا. حتى قبل فتره انه الطلاب هاي مال الاسئله وكذا مطينا يعني للولد رصيد فوق $60 او ما اعرف ايش قد، ومضيع وقتهم وما قارين. وهو هذا الولد شفت رساله انه كله اسئله وما اعرف شنو، هذا يعني انه هو يراقبك بالحكي والكلام، لكن كل شيء ماكو. مجرد اول ما ودت رصيد حضرها ورجعت قالت لي حضرنا الولد وفعلا طلع كلامك. لذلك هذا توضيح لكم طلاب، وكل توفيق لكم يا رب. اخيرا اشتركوا لايك الفيديو، اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس حتى كل شيء يوصلكم جديد مع التوضيح.